سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هاد الصهد؟ المهم جبت لكم فيديو جديد، vlog جديد من حنة ديال العروسه. ايوا اليوم مشيت عند واحد الناس، ديت ليهم البركة وديت اللبسه وديت داكشي ديالي. المهم انا قاديت المسائل ديالي، قاديت البركه، قاديت الطيفور، عمرته بدوك اللعيبات، قاديت الحنة في الطبيق، درت لهم داكشي تقليدي، داكشي زوين. هنايا تنلبس العروسه، لبستها اللبسه ديالها ديال الحنة في الخضر. والبنات انا حنيت لها الرجل الاولى ودابا انا باديه في الرجل الثانية. المهم البنات عجبتها ديك الرشيمه، كانت قالت لي ديري، هي وراتني style وقالت لي ديري انت داكشي اللي عجبك اللي غيجي معايا. المهم ساليت لها الرجيلات، دابا خدمت ليها اليديدات ديالها. ايوا هنا في اليد الاخرى. ايوا ان شاء الله البنات نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساونيش البنات من j'aime وشي تعليق زوين. كتفرجوا في الفيديو ما كتقدروش تبركوا على ديك البصمة، اش غدير لكم؟ ما تخسروا على والو البنات. اصحاباتي حباباتي اللي كتفرجوا فيا كتقولوا لي نديروا لك j'aime، حتى وحده ما كدير. كاينين شي جوج ولا ثلاثة اللي كيديروا ليا j'aime، حتى وحده ما كدير ليا j'aime، وانا كلشي تنشوفو، راه كلشي تيطلع ليا. المهم اختي، المهم انا دابا كنطلب منكم ديروا ليا j'aime وتبارطاجيو ليا الفيديو. ايوا هانتوما البياض ديالي اللي تحط ليا، تبارك الله هاد الناس ظرايفين وسخيين. وهاد البياض راه كيقولوا لي ديالك، وكاين اللي تيجي تيحط ليا في يدي، تيعطيها ليا في يدي. ايوا باش ما يبقاوش يقولوا البياض راه ماشي ديال النقاشه، راه ديال العروسة، راه هما اللي حطوه من عائلتها، لا امها لا اختها لا خالاتها لا العائلة ديالها اللي جات. جا العريس تا واحد ليا، جات مو تا هي حطات اختو. مهم 400 50 درهم. المهم كل واحد اشنو تيحط. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم حنا راه ما كنديوش ديال عباد الله باش تعرفوا، راه ما تنديوش شي حاجة ما عطاوهاش الناس بخاطرهم. بحال شي حاجة تيعطيوها للعروسه راه ديال العروسة، شي حاجة ديالي راه ديالي. هادشي اللي كاين البنات. وما نسيتش البنات هما حنيت لهم صبيعات. شوفوا هاد الصبيعات البنات كي جاوكم. المهم لا عجبوكم خلوا لي تعليق زوين وديروا لي البنات partage وشي j'aime بحال هكا، غير like، ما تخسروا على والو. ايوا ساليت. المهم كرمات لها الحنة وداكشي، درت ليها دابا ال bracelet ديالها، وتا هي راه ركبات في البنات تقاليد زوينين، درت لها داكشي طبيعي وتقليدي. المهم هنا راه خدات عطيتها البراسليات ركبتهم البنات حتى هما باش يتصوروا داكشي. ها هما معايا صافي.